هادي اللي كنا كنديرو بكري، مرة بنادم يدير فلفله، مرة الروز، مرة يدير العدس، مرة يدير اللوبيا، مرة يدير اللحم، مرة يدير الحوت، مرة كل مرة اش يدير. داكشي علاش كان بنادم صحيح وكان لاباس عليه وكان عنده السفل والجهد. دابا شنو ولاو كيخلطوها ساندويشات هادي كثيرتو مع مرض في السبيطارات، حيت ما بقاش كياكلوا داكشي المزيان. حاولوا طيبوا داركم، راه هذا الاكل اللي كنديرو حنا راه هو اللي تيدير المناعه، هو اللي كيخلي بنادم المناعه. راه ماشي دوك السندويشات ديال برا، ديك السندويشه ها الفروماج ها مدسمين ها الزيت قالين فيه 20 مره، ها ماشي بحال طيبتي في دارك، كتعرف شنو طيب، كتعرف تغسل الحاجه، كتعرف. وهذوك اللي ماتوا مساكن، ستة اللي ماتوا بالسندويشات ديال برا. حتى لا بغيتو تمشيو تاكلوا وديروا عجبكم شي مرة بتخرجوا برا وتمتعوا تاكلوا اكل برا، سيروا للمحلات اللي من السمانه السمانه كيجيو لهم مفتشين، كيجيو لهم مفليين، ماشي الاكل ديال كاز ديال الزنقة. عافاكم الا ما حاولوا تحاولوا على روسكم، حاولوا على وليداتكم. وغادي نزيد شوية ديال النعناع، كيعطي واحد الرويحه زوينة. هادو انا اليوم غندير معكم فلفله معمره بالروز. اولا بعدا غديروا في هذيك اللي غتعمروا بها الروز، غديري مطيشه، جوج حبات تاع مطيشه ومعلقة ديال المطيشه ديال الحك. غديروا الربيع، قزبر والمعدنوس، قزبر والمعدنوس والتوابل والبصله، التوابل الملحة، الخرقوم، السكنجبير، البزار، التحميره، لا ما كاينش دامه، وكاس ديال الزيت ودامه ديال الخرقوم. هادشي غتقليه. عاد غنبداو نشدو الفلفله ونعمروها، ما نعمروهاش بزاف. ياسمينه هادشي غادي يتخلى مزيان وطيح البصله وطيح كلشي مطيشه. عاد غنستف الفلفله. انا معاكم. اش بغيتي؟ ما سمعتكش قلتي بغيتي. حنا دابا ملي نبداو نعمرو، ها انتم بسم الله كتعمر بحال هكا، ما تعمرش بزاف. هذوك التوابل اللي درت تما مع لاصوص راه هما اللي كندير هنايا. صافي كتسد هادي، كتسدها بحال هكا، ما تعمريهاش بزاف، تحط هاك وتبقى نكمل الروز بحال هكا. ايوا هانتو هادي اللي كنا كنديرو بكري، مرة بنادم يدير فلفله مع الروز، مرة يدير العدس، مرة يدير اللوبيا، مرة يدير اللحم، مرة يدير الحوت، مرة كل مرة اش يدير. داكشي علاش كان بنادم صحيح وكان لاباس عليه وكان عنده السفل والجهد. دابا شنو ولاو كيخلطوها ساندويشات هادي كثيرتو مع مرض في السبيطارات، حيت ما بقاش كياكلوا داكشي المزيان. عارف كدير بحال هكا، كتمشي تعمرها بحال هكا تحطها وفي التالي كتستفها. انا معاكم ملي نبدا نستف غير هذيك كيشرب البصله اللي درتو والتوابل. انت راه ما زدت لا ما لا والو. دابا غادي نستف هاد الفليفلات. خليهم يطيبوا وغادي نقص عليهم. غادي نزيد واحد كويس تاع الماء، وغادي نزيد شوية ديال النعناع، كيعطي واحد الرويحه زوينة في الفلفله، ودريسه تاع الثومه، وهاد الفلفله حارة تاعي. خليه ليه يطيب تنوريك الشكل النهائي. هذا هو حنا المحشي ديال المغرب هو هذا. حنا كنديروا اللحم كنطيبوه بوحدو، بالبرقوق، بالقوق، بالخرشف، بالطاطا، باي حاجة، ولكن هادشي اللي كنديرو حنا بوحد كنديرو بحال الشليضه، بحال كاين نهار بعض المرات كنديرو في العشاء، بعض المرات كنديرو في الغداء، على حسب بنادم الميزانية ديال الفلوس. المهم ها هو في الاخير غادي نقول لكم انتم كيفاش كيطاب الفلفله. معمره بالروز. اللي ما كيعرفش، حنا كنا كنديروها بكري وما عرفتوش دابا واش باقيين كيديروها ولا لا. يلا تنرجعوا. ما طاب لا ما هذاك شوية ديال الماء اللي درت. هاني دابا غادي نحطو ان شاء الله طيبي. بسم الله. هادشي د la sauce ها هو شتيه. ودابا نتوما علاش هاد الاكلات ما كطيبوهم في ديوركم ديروهم؟ علاش تتشوف ها الشوندويشات ها الفروماج ها كتردو قوت الفروماج تا ولا بنادم فيه بوشفير ها سميتو. خاصكم تحاولوا طيبوا في داركم. ها هو الشكل النهائي. درت معاه شليضات، بطاطا مقلية، شوية الحوت اللي عندكم تاخذوا به الغرض في الدار. ضروري ديروا شليضات وديروا داكشي مع الرويزات، مع الفلفله معمره بالروز، الشليضه ديال الفلفله، البطاطا مقلية تيبغوها الدراري. ها انت كبايله هذه قليتها، ها هي فينا هي. المهم حاولوا طيبوا في ديوركم، الله يرضي عليكم البنات. حاولوا طيبوا اي اكله في ديوركم باش نتوما تقولوا صحيين. هادشي اللي كنا كناكلو حنا بكري، الله يعطيكم الستر. الا ما حاولوا طيبوا في داركم، راه هاد الاكل اللي كنديرو حنا راه هو اللي تيدير المناعة، هو اللي كيخلي بنادم المناعة. راه ماشي دوك السندويشات ديال برا، ديك السندويشه ها الفروماج ها مدسمين ها الزيت قالين فيه 20 مرة، ها ماشي بحال طيبتي في دارك. كتعرف شنو طيب، كتعرف تغسل الحاجة، كتعرف. وهذوك اللي ماتوا مساكن 6 اللي ماتوا بالشوندويشات ديال برا. حتى لا بغيتو تمشيو تاكلوا وديروا عجبكم شي مرة بتخرجوا برا وتمتعوا تاكلوا اكل برا، سيروا للمحلات اللي من السمانه للسمانه كيجيو لهم مفتشين، كيجيو لهم مفليين، ماشي الاكل ديال كارز ديال الزنقة. عافاكم الا ما تحاولوا على روسكم، حاولوا على وليداتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله. وها هو الشكل النهائي، وبصحتكم وبراحتكم.